أهلًا، واش راكم؟ هادي غيبة، j'espère راكم ملاح، j'espère جوزتو العيد تاع la fin de l'année bien، bonne année. واش راكم؟ كصابتكم هاد l'année 2022؟ j'espère راكم bien. نشكركم على التعاليق واللي درتوهم لي، اللي شرفوني بزاف. وفرحت بزاف وما كنتش نستنى في هذوك التعاليق، يعني يشجعوني باش نزيد ندير لكم بزاف لي فيديو واحد اخرين. شفت بزاف اللي عجبوكم بزاف لي فيديو. دونك اليوم عندنا موضوع مي قبل ما نهضروا عليه. حبيت برك نقول لكم راني مريضه بالكوفيد. اليوم الخمس ايام تاع الكوفيد، مي الحمد لله ما يعني ماشي حاجه غراف. مي كاينه حاجه سلكتني على بها، حبيت نهضر بالاختصار على الكوفيد فيت في وندخلوا الموضوع تاعنا. جوست باسكو هنا في فرنسا كي نمرضوا الكوفيد تروحوا عند الطبيب يعطيك غير دوليبران ويقول لك كونفينمون، قيسي لا فاكسيني 7 ايام ولا ماشي مفاكسيني 10 ايام. سوف كو انايا نصحوني في الجزائر قالوا لي بليك دوموندي لو ميديكامون لونتيبيوتيك ليزيتروماكس. قولوا للطبيب يماركيه لكم نصيحه من عندي. يعني من 30 سنه للفوق كاين يجيهم تاني كوم برونشيت كوم باش ما يدخلكمش لي بومون. هنايا فرانشمون ما يمدلك والو، يروح يقول لك يشوفك هكذاك يقول لك لي سيمبتوم، تقولي له باغ اكزومبل كورباتور وراني الحمى، رانا في لو مومون تاع لو كوفيد. تو دو سويت يعطيك هنا في فرنسا لو تيست لو بي سي ار. ومن بعد الا خرج لك بوزيتيف يقولوا لك قعدي في دارك وصايين، وكاين يقعدوا يمرضوا ويجي صعيب. دونك انايا جو فو كونساي باسكو يا لو زانك يا نعطيني مغنيسيوم ou le Zitromax هذا à prendre 250 mg. Donc je prends 2 par jour. Voilà 6 ايام. Voilà. Donc نهضروا مع الميدسان تاعكم باسكو هنايا ما يمدوش اوتوماتيكمون. و malheureusement c'est une remarque برك on a remarqué. شوفوا برك في les pays pauvres في l'Afrique et tout ça في les pays pauvres من ما كاش بزاف لو فاكسان. يعني الأطباء يداويو بالناس كي يطيحوا بالكوفيد et tout ça etc. Et du coup il y a moins de mortalité là les pays qui sont très très riches et puis qu'il y a beaucoup de morts et pourtant il y a du vaccin. Donc c'est une point d'interrogation. بون ندخلوا في الموضوع تاعنا اليوم. على جينا يعني على موضوع انا عندي امبورطون حبيت نشاركه معاكم. دونك هو ما هو السبب. كاين بعض العباد يفطنوا هكذا سوبيتمون على 3 تاع الصباح، بارفوا جوسكا حتى 5 تاع الصباح. تكوني راقده هكذا وتجيك الفطنه دونك سوبيتمون. كاينين يفطنوا هكذا تقول لك او تحلت عينيها وسوبيتمون فاس كوشي سو كوشي تقول لك علاش ولا ما يجيهاش نعاس تو سا. دونك انا نقول لكم الا جاتكم الفطنه على 3 تاع الصباح تعودوا تنوضوا على 3 ولا حتى ل5. هاد la tranche horaire est très importante parce que كما نقولوا في العلم تاع l'univers. ما نهضر لكم في l'univers et tout. كاين حوايج بزاف ربي خلق لنا l'univers. كاين فيه الملائكه، كاين حوايج بزاف تجينا هذاك لو مومون. دونك الانسان يجبدهم ولا كاين دي ميساج حب ربي يبعثهم لك. دونك بون انا مانيش نهضر على الدين. دونك هاد الحوايج نهضر لكم كو سا سوا دي مسلمون ولا ماشي دي مسلمون تنجموا تطبقوهم. يعني ماشي غير الانسان الا كان مسلمون ولا باسكو مانيش داخله في الدين، راهي داخله في اللي يامنوا بالعلم تاع الحسابات لي شيف زعما كي يكون عندك ال11 11 7 7 اي تو سا. علوم النفس، علوم لونيفير، هادو هما اللي نهضروا عليها اليوم ماشي على الدين. اي بورتون ابري ننجو شويه في الدين باسكو في الدين تاني كاين لي تشوفوا بليك تتابع مع الدين ابري. دونك نوليو الصباح هكذايا 3 تاع الصباح تجيك فطنه اي تو سا. اي سورتو سي vous allez remarquer que بزاف لي شيرشور لي جون كما نقولوا لي بويت لي ميوزيسيان اي تو سا هما اللي بزاف ينوضوا الصباح وتجيهم الانسبيراسيون شغل يحبط لهم الوحي هذاك المومون في الليل بداو يكتبوا يجوا بزاف لي زيدي.
دونك مي حنايا يعني entre parenthèses les gens normaux يعني normaux pas normaux mais je veux dire on n'est pas des savants كي تجيك الفطنه لا بلوبار دو طون روماركيو تجي كي تكون انسان عنده مشاكل يعني عنده كاش فواياج ولا عنده كاش مرض ولا واحد يستنى في الخدمه واحد ما عندوش دراهم زواج فوالا كي يكونوا مشاكل انسان هكذا يكون راقد وتجيه فطنه دونك كي تجيك هذيك الفطنه هي بالك ربي يحب يبعث لك لا ريبونس اللي كيتسناي فيها جوستومون باسكو ماشي الانسان تابو دوموندي تهضري مع الناس اي تو دي فوا ما يعطيكش مي ربي نوزا تو دوني اون فيت علاش قلت لكم لازم الانسان يقرا في روحو دي فوا لا ريبونس هي عندك تجيك وشنو لازم باش يقولوا جوست تقبلي وتاكسبتي يعني ديري ثقه في نفسك باش تسمعيها لا فوا اللي داخلك تعاونك بزاف دونك على 3 تاع الصباح الا جاتكم الفطنه نقولها لكم باغ كونساي اي باغ اكسبيريونس درتها وبعد نحكي لكم صرات لي دونك كي تنوضوا على 3 تاع الصباح تجيكم هذيك الفطنه يدوسا كيما نعطيكم اكزومبل شوفوا باغ اكزومبل كاين ناس نوضوا على 3 تاع الصباح يروحوا يدخل لك في الانترنت يدير لك ان فول دافيون يسي بلاصه باسكو اسمو لا دعوه فارغه دونك تي بي بلاصه كاين يديروا دي زاشون في الامازون في يحب يمشي تماك باسكو تمتم تجيه لا ليفريزون يسيب لو شوا بوركوا باسكو اسمو لا الناس راقده دونك نتيا كي تفطنك تفطني سبحان الله بالك جايتك حاجه هذيك الدقيقه لي زيدي جايين لك دونك سي اون كونيكسيون افيك لونيفير فهمتوا هذيك لا كونيكسيون افيك لونيفير دونك بالك هذاك لو مومون ما ندخلوش في حاجه تاع ربي سبحانه مي à ce moment-là tout est facile بالك pour toi pour avoir ce que tu veux voilà يعني كما نقولوا لي سي لو كالم سي فوالا il y a beaucoup de gens qui dorment الناس راقدين اي تو سا دونك نتيا الا جاتك هذيك الفطنه هي الكونسيل نعطيه لك دونك ما تعاوديش ترقدي نوضي ديري رجليك في القاعه باسكو لو فات كو تو بوز تي بيي تحطيهم في الارض tu vas te connecter مع لا تير فهمتي تفطني ولا قولي استغفر الله 3 فوا باش تفطني الا حبيتي تسيي انا باغ اكسبيريونس ابري فوالا الا رقدتي مي سيها وجربيها نتيا لا كي تسناي فكاش اجوبه ولا عندك حاجه حيراتك ولا وتشوفي بالك ربي يبعث لك الاخبار على 3 تاع الصباح وتصيبي الحل للمشكل ديالك دونك تنوضي نعطيك الكونساي تنوضي على 3 تاع الصباح قعدي وكالمي تو سا tu prends une inspiration tu inspires et tu expires 2 fois calmement ومن بعداتك ديري يديك على رجليك tu t'assois ou tu restes au calme et à ce moment-là تشوفي واش كاين اللي يجيهم كتيبه على انفي ديكرير كتبي هذيك الدقيقه tu prends une feuille et tu écris كاين اللي يجيهم الهضره معليش تشوفي اللي جاتك هذيك الدقيقه اون ايدي هضره تحسي لها tu vas ressentir يبا هذيك هي لا ريبونس ربي بعثها لك فطنتي ماشي بوغيان شوفي ربي حتى حاجه ما دارها بوغيان توتا اون كوز كل حاجه مخدومه على بيرفكسيون فهمتوا يعني ربي ما كان حتى حاجه دارها او هازار نضتي صباح 3 تاع الصباح ماشي او هازار كنتي راقده وفطنتي هذيك لورلوج بسيكولوجيك فطنتك هكذا سي با بور ريان دونك بالك سي بور تابورتي كيلكو شوز اون ريبونس كو تو اتون دونك هذاك المومون كتبيها بعد روحي غسلي وجهك اي بي الا كي تصلي نوضي صلي ودعي ربي سبحانه اكسيتيرا دعي ربي واش راكي حابه دونك زيدي كملي غير الا انت عندك سوسي ولا ادعي ربي وشوفي لو ريزولتا دونك في الدين ندخلوا دوكا شويه باسكو هذه اللي نحكي لكم انا عليها يديرها نيمبورط كي كو سا سوا ان بوديست ولا كو سوا ان مسلمان ولا كو سوا ان كريتيان ولا كو سوا ان جويف نيمبورط كي بو فير واش راني نقول لكم دونك مانيش نهضر غير لي سي با اون كيسيون دو مسلمان دونك هذه تدعي فوالا نورمالمون يا تصلي تدعي يا ما تصليش تدعي تا فاصون بيديك وربي يستجيب لك ان شاء الله
دونك فوالا هذه هي ستادير هذه لا لوا تاع لونيفير اللي نهضر لكم عليها. ماتنون في كيستيون تاع الاسلام كاينين اللي يهضروا لك على صلاه الاستخاره. دونك صلاه الاستخاره انا بيرسونيلمون باسكو قلت لكم انا هكا واش نجي نحكي لكم، نحكيه لكم باغ اكسبيريونس واش جوزت انا ويعني التجربه تاعي. وانايا ما نحبش نحلف بزاف باسكو انا بوغ موا اللي يحلفوا هما سي دي مونتور. دونك سيتها مره في حياتي اون سول فوا. وهذيك الصلاه الاستخاره هي كما نقولوا هذاك المومون اللي درتها ما كنتش نصلي جو فيزي با لا بريير وكان عنده مشاكل. دونك نعاودوا نحكوا حكايتي باش تعرفوا ليكسبيريونس. دونك جافي دي بروبليم هذاك المومون بزاف بزاف مي جو نو سافي با كوا فير، ما عرفتش واش الحل تاعي. كنت مهوله هذوك الايامات بزاف، كنت نتهول بزاف كاش ندير ونهضر بزاف جو دوموند كونساي وكل واحد واش يقول لك رايه. سورتو تكون علاقه الزواج ولا تكون ريلاسيون دو كوبل اي تو سا، سا ايفيتي دو راكونتي للناس حكايتك اي تو سا باسكو ينجموا يغيديوك في حاجه ماشي مليحه. باسكو التجربه كل واحد وتجربته. دونك انت يكون عندك مشاكل تحكيهم لصاحبتك ولا تحكيهم ليماك ولا تحكيهم لاختك ولا هما يعطوك هذاك الكونساي بهذاك انت ما تنجميش تطبقي واش يقولوا لك الناس باسكو بالك ما يطبقش عليك هذاك الكونساي. ماشي ما عايشين في بلاصتك. علاش قلت لكم غير انت اللي تكون عندك الاجوبه وربي اللي يجيبها لك باسكو يفو لو فولوار سي سا. ما سي سا لو سوجي تاعنا هو سي التجربه لي كونساي تاع الناس اللي مدوهم لك. faut faire attention. Tu peux écouter, tu peux prendre, tu peux avoir un avis mais ما ديريش واش يقولوا لك الناس ولا باسكو نتيا عندك في نفسك عندك التجربه هذيك تجيك وحدك. هي لا ريبونس يبعثها لك ربي، يبعثها لك ربي. دونك انا يسيوها ولا حبيتو فوزالي ريان بيردر ورجعوا لي الخبر وقولوا لي. دونك نكملوا حكايتي تاع صلاه الاستخاره. دونك انا هذاك الوقت كانوا عندي مشاكل بزاف. Donc j'avais des problèmes et tout ça et je savais pas avec mon couple. Donc ça n'est pas normal, c'était pas normal mais ما فهمتش يعني كنت محيرة وبدات لا بريسيون هذاكم لو كوبل مع لا فان كامل يعود يا الراجل يكره الحياة المرأة يا المرأة تكره الحياة الراجل باش يبوسيها. وسورتو شي لي زوم جو سوي ديزولي سمحوا لي لا تبعوا في لا فيديو تاعي كلكو زوم نقول لكم بليك يا بوكو دو ماشي بوكو مي يا سيغتان اوم اون دي ايزون بوكو دو لا لاجتي باسكو علاش كيحبوا يطلقوا ولا يحبوا يديروا يبعدوا على المراه ما يعرفوش. ماشي كما المراه تجي تقولوا ديريكت للراجل تحكي معاه ولا مي هو يكره لها حياتها، يكره لها حياتها ويدير لها المشاكل ومن بعد حتى يبوسيها ابو ومن بعد كي يبوسيها ابو يخليها حتى الكراك ومن بعد يقول لك فوالا هاي لك علاش حبيت نطلقها. فهمتوا؟ يا يبوسيها ابو تروح تهرب لدارهم يا تسبو يا مع عجوزتها يا كاينه عفسه باش يقول لك ما نطلقهاش هكذاك سبسب لها سبه. وهي باغ ليكسبيريونس حاضروا روحكم يا البنات كي تكونوا معاك راجل تكونوا عايشين معاه ولا كي تشوفوا مشاكل هكذا بداو كي تحبوا تسيو باسكو يبو يافوار دي بروبليم مع الراجل تحكوا معاه المشاكل اللي يكون عنده بروبليم. صح علاش هو متفتح كما نقولوا لا ديسكوسيون لو ديالوج يحب يكسر وي إلي اونيت هذاك الراجل باسكو عنده مشكل. صح الا شفتو هو يغفوز. انا كاين نساء بزاف حكاو لي كانوا عندهم مشاكل مع رجالهم، كاين راجلها ما يخزرش فيها، كاين راجل اللي يخرج من الشومبره ما يخرج كاع معاها، كاين اللي يعود يضربها، كاين اللي يعود وهي تحوس مسكينه باش لاغونج لي شوز وهو يغفوز كومبليتوم. هي ما تفهمش مسكين تقول لك بالك اللي ما راجلها خرج من الشربه تقول بالك هو مريض، الاخرى اللي يضربها تقول لك بالك ما عنده مشاكل. كاين كل واحد كيفاش. مي هي نو انا في التجربه تاعي يفو با تعودوا توليو نتوما دي بسيكولوج مع رجالكم. نو ما توليش بسيكولوج. دوك الا شتي بليك الراجل تاعك ما حبش الديالوج سي كاينه انا باغ ليكسبيريونس كاينه بروبليم سي عنده حاجه راه دايره في راسو وما يجيش يقولها لك. مي با تو بوسي ابو يستنى يقول لك نفورسيها باش هي تروح. دونك انا كي كنت في هذيك لا سيتوياسيون واش درت انايا جات ما بيل سور
عطاتني ليدي، قالت لي pourquoi tu n'essayes pas de faire صلاة الاستخارة. دونك أنايا هذه صلاة الاستخارة أنا ما كنتش نصلي هذاك الوقت، ربي يسمح لي ويغفر لي. دونك جي دي كيفاش ما نعرفش واش ندير. فوالا قالت لي لا ميم شوز، قالت لي تنوضي صباح بك في الليل، دونك فوالا سي لا ميم شوز. دونك كاين هذا اللي حكيت لكم، دونك سكي با ريليجيون سكو فو بوفي فير. انا نحكي لكم على الجاذبيه، على لو سيستيم تاع لونيفير، واش كاين، وكاين هذه راهي كيف كيف. باسكو ابري لونيفير كيما قلت لكم كي تكتبوا وتنوضي صباح وتشوفي ليدي واش يبعث لك ربي، سوا يحبطها لك هذيك الدقيقه، سوا تجيك من بعد. دونك هذيك الدقيقه باسكو يحبطت لك، دونك تنوضي تكتبي كامل، ابري صلي باش تحمدي ربي، حمديه باسكو ابري غسلي وجهك وصلي ونوضي شكريه وحمدي ربي. ولا ما كانش هذيك لاسبيراسيون ما حبيتيش ديريها، كاينه هذه صلاه الاستخاره. دونك هذه صلاه الاستخاره كي قالت لي ما بيل سور نوضي صلي، قالت لي وطلبي، قالت لي هضري مع ربي. انا كنت نهضر مع ربي سي فري، كنت نهضر مع ربي طول طون، ميم ما كنتش نصلي مي كنت نهضر مع ربي بارتو بارتو راهو معايا. مي سيتي با سا، سيتي با سا. هي قالت لي هذه لا لا، قالت لي ماشي هكذا، قالت لي ماما كي تدعي ربي ماما على بالي، قالت لي هذه سبيسيال، هذه صلاه الاستخاره، تنوضي في الليل 2 ركعات وطلبي ربي وهضري معاه وقولي له، وفي نص الليل ما قلتي اونتر 3 دو ماتان اي 5 وهضري مع ربي في نص الليل. ماشي صلاه الفجر، صلاه الاستخاره هي ماشي صلاه الفجر. دونك فوالا، دونك انايا ديسيديت، قلت اوكي نديرها، نط. يبقى نقول لكم ميم ما نصليش، نط درتها وطلبت ربي. كنت معاه كلاغينات، طلبت له. نقول لكم يعني كاريمون ما نكذبش معكم، راك درت لكم دوك كوم دي زامي ولا حباباتي، ولا قلت لكم انا جيت لهاد اليوتيوب، قال كل واحد يلاسوم. دونك كونط اوني سور يوتيوب جو سي كي يوغا دي كومونتير بيان ماشي بيان اي تو، مي خممت صافي لونطون انا نخمم اسكو نبان ما نبانش في اليوتيوب. دونك سي بور سا بنت دركا في اليوتيوب، باسكو جي في ان ترافاي سور موا. باش تباني في اليوتيوب لازم تكوني عندك لا بيرت، تكوني راكي خلاص راكي متقبله روحك. انا زمان قلت لكم، حكيت لكم، درت لكم لي فيديو ديجا، قلت لكم ما كنتش نخاف نبان، نخاف لو جوجمون تاع واحد اخرين، نخاف. دوك راني متقبله وراني يعني متقبله لي كومونتير. فوالا ما تخرجيش كما تحبيش الناس يناقدوك يهضروا معاك، سا سيغ ريان دو فير اليوتيوب وتجي تهضري مع الناس. دونك تانيت جي ديسيدي، كنت انا حابه نكتب ما نكذبش عليكم، صافي لونطون بناتي يمو كونساي، جي ان ليف كاش نوريه لكم، بديت نكتب. مي كنت حابه نكتب قصتي، يعني قصه حياتي. جي سي اون، هذا هو البروجي تاعي، اني حابه. مي اشاك فوا شو ماشي فينيونت، مي نكتب نحبس، من بعد كي نعاود نولي جاريف با، ماشي سهل. يعني سي ان دون هذايا ليكريتور اي تو سا. جو بارل، انا عندي نحب نهضر جو بو راكونتي بوكو دو شوز، مي كون في ليكريتور جي ان بلوكاج، نبدا نكتب ما قدرتش، سي لون، جاتني صعيبه. دونك عندنا هاد لا بوسيبيليتي في اليوتيوب اون راكونت دي شوز. دونك جو me suis dit pourquoi pas. انايا لو بوت سيتي كوا، سيتي نوصل حياتي، تجربتي اللي يسمعوها بلا كاع الناس، بالك يستافدوا منها. يا بوكو دو شوز، كاين حوايج في حياتي كما نقولوا كي سور دو لوردينير، كاين بلان دو شوز هكذا، مي افيك لو طون vous allez savoir. دونك ما نخبيش عليكم، هذه هي. دونك نهضر معكم بصراحه. دونك انايا كي طلبت لربي سبحانه، فوالا سي بور سا نقول لكم ديريكت واش قلت له لربي سبحانه. واش طلبت له؟ قلت له باسكو هذيك لا سيتوياسيون كانت واعره وانا ما قدرتش، كنت عندي مشاكل. قلت له يا ربي، كي طلبت له قلت له يا ربي على راجلي، على مون اكس جو فو دير، قلت له يا ربي هذا الراجل لو معايا، قلت له سي هذا الانسان هذه هي طبيعته، يعني هو عمل هكذا برك باسكو بدا يدير لي واحد الحوايج مع لافان ماشي نورمال. انا كان ما عرفتوش هكذاك، مي مع لافان تبدل ولا حوايج ماشي نورمال. بديت انايا ما تخربطوا لي الخيوط، يعني تشوفي الانسان بزي بحاجه ويرجع لك بحاجه، تقولي لي سي با بوسيبل، واش كاين، يهبلك. دونك انايا جي طلبت ربي، قلت يا ربي دوك هذا الانسان هذا اسكو هو حقيقته هكذا ولا واش هو يدير، يعني اسكو هو ولا هكذا يا ربي.
طلبت له قلت له يا ربي يعني الطلب تاعي هو اعطيني الصحه والقوه باش نتقبل هذا الراجل ونعيش معاه حياتي كامل. يعني يعطيني القوه برك. ولا شفتها يعني في صلاه الاستخاره حبيت نعرف اسكو راجلي كان هذيك هي طبيعته ولا هذيك هي طبيعته لا ميشونستي وهذاك الشيء اللي كان صرالي، ولا هكذاك يا ربي يعطيني القوه باش نتقبلها حياتي كامل. قلت له يا ربي هذه حاجه امبورطونط. الا شفت قلت له الا شفت هذا الانسان راهو بالخدع ماشي هذه هي حقيقته، يا ربي في اون سورت كو ما بعدوا عليا، يعني يا قربوا يا يبعدوا، بعدوا عليا في اقرب وقت. شوفوا قلت لكم ما نحبش نحلف بزاف، يبقى في هذه الحكايه نقول لكم والله العظيم ابخي هذيك الدعيه صلاه استخاره يومين برك كيفاش صرات لا سيباراسيون. ماشي ميم با انا كنت حبتها وماشي ميم با هو كان حبها. كيقولك صرات واحد المشكل وين ولات كما نقولوا الشرطه بيناتنا، يعني فرقونا par ordre de justice. ça veut dire même الا كنت انا حابه هذاك لو مال وماشي قادره باغ امور ولا نبعد على الانسان، جا ربي سبحانه قال لي نجبدك تحبي ولا تكرهي. وهو ما كانش حاب يفرق عليا يعني، بصح ربي شاف ماشي مليح الحاجه فرقوا، داروا له انترديكسيون داباغيتر او دوميسيل كونجوغال. يعني حتى ولينا نتشافوا بالتخبيه وحنا مزوجين باش نقول لك بلي يعني وما دامتش باسكو كان ربي على بالو بليك لازم هذيك الفراق، وتقبلتها باسكو انا طلبتها، عرفت بلي حاجه إنا فهمتوا. دونك هذه هي اللي قلت لكم انا نصيحه مني تحبوا ديروها وتجربوها وقولوا لي وتشوفوا هذا ما كان. دونك انايا هذه هي جيت باش نعطيكم رايي في هذا السوجي هكذا دي بتيت شوز تاع علم النفس، علم لونيفير اي تو سا. كاين حوايج نجمو نديروهم، يعني كاين القران كاين الدين وكاين حوايج هكذايا في لونيفير اون بو، كاين حوايج نحسوهم نديروهم فهمتوا. دونك نقول لكم ما نقدرش نبطا معكم بزاف باسكو مازالني مريضه شويه، مازالني عيانه، ما نجمش نهضر بزاف، سامبل فاتيك شويه ماشي بزاف مي الحمد لله. نقول لكم سهره ممتعه، ولا بروشين فيديو تكون فيديو سوجي نهضروا على كيفاش يقولوا سوء الظن، يعني لو جوجمون تاع الانسان، العباد كي يجوجيو مال واحد اخر. ونخرج معكم نستنى نديرها كي نخرج باسكو دركا راني كونفينمون 10 ايام باسكو انا ماشي مفاكسينيا، دونك ما نجمش نخرج دركا. على بالي درتكم فيديو هذه هنا في الدار، مي لا بروشين فيديو نديروها برا، نخرجوا في لي ماغازان ونوري لكم. تسناوني في الفيديو المقبله ان شاء الله. ودركا نروح للكوزينه تاعي باسكو رانا كونفينمون. بنتي مسكينه لا في لي زاباري تاع لي دون تاع لورتودونتي ما تقدرش تاكل، دونك البارح درت لا سوب، اليوم درت لوبيا باش نكرازيها. ما حبتش ما تحبش تاكل لا سوب انكور، قالت لي مامون ديري لنا اللوبيا باسكو البرد شتا رانا في الدار. فوالا هذه واش توالم اللوبيا حاره. ودرت اون بوتيت تارت او بوم. ما جي با بارتيسيبي معكم لا روسيت باسكو شكون ما يعرفش يدير لوبيا سهله، شويه بصل شويه طوماطيش وكمر ويعطي العور. هضرت لكم في الفيديو نوريها لكم، تشوفوا لو ريزولتا، نوري لكم كلش تعشينا. هذا مكان نقول لكم سهره ممتعه، وديروا جيم وديروا لايك وقولوا لي ثاني لي سوجي اللي حبيتوا نهضروا عليهم ولا حبيتوا نكريتيكي ونقطعوا. بون انا جو سي با عليك لوبيا الرودية الكمون، فوالا عبالكم كيش طيبوها. بصلة نديرلها شوية توم ولوبيا شوية الكحل شوية الكمون شوية اللحم، هادو هما، وشوية زيت شوية ملح، ونقليهم شوية ورمي الماء وخليها طيب. هذا ما كان. وهذه هي كيما راكم تشوفوا سي اون تارت بوم. فوالا كاش نهار نديرها لكم اون روسيت سهله مهله. اللي عندها لا بات فeuilletée فوالا vous faites la pâte feuilletée. En dessous j'ai mis de la compote de pommes
وتقطعوا دي لاميل دو بوم هكذايا، شويه قرفه وشويه دردروا عليها السكر نقولوا كور واعطي العور. وهكذا تنتهي لا فيديو ديالنا اليوم. فوالا نتمنى لكم سهرة ممتعة ونقول لكم صحة عشاكم. احنا معكم تشوفوا اللوبيا ولا تارتو بوم. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو. كملوا شجعوني وقولوا لي، حطوا لي تعليقات وقولوا واش يعجبكم ما يعجبكمش، باش هكذاك نعود ندير لكم لي فيديو ما كما نقولوا خير من هكذا. ونقول لكم سهرة ممتعة، ونقول لكم نتشكركم بزاف على التعاليق تاعكم، ونقول لكم فوالا الى مرة اخرى، ونسلم عليكم بزاف. Je vous embrasse tous et à bientôt إن شاء الله.